Toi, toute sa vie, تاع ballon, arbitrage, joueur, كيسموه عارفه. نكرموه الفوق، نكرموه وين كاين البيرو تاعك. Arbitre. شي يعني. يا حبيبي بالعيد، كي راك داير حبيبي بالعيد؟ لاباس؟ راك بخير؟ توحشتك والله، لا توحشتك. ريح ريح ريح. والله لا توحشتك. محمد طيب، هو فوسي، هو فوسي طيب. الحمد لله. هذا صاحبك حنسان. Collègue. لازم À pied, à pied. محمد شو محتاج نخدم. توحشنا من وهران لهنا تلغى النقطة. لا لا، نجوك نجوك، ما كنا في الماسنجر انا وياك نتهضروا من كنت في كندا. واه، من كنت في كندا. Oui، وقت الكورونا وكل شيء، قال لي والو حتى اللي يحوس يدخل. التاريخ. JSK aller-retour. قالت لي الاتحاد الليبي، قالت لي يا مرميت. ودارهم في ساعة واحدة. محمد لاباس؟ انت اخويا بلعيد، c'est un plaisir نشوفك. اسمع محمد، نكون انا وياك والله العظيم شهادة اخوتي تهضري في محمد ما تسمحليش فيه، اقسم بالله محمد كنا في la fédération. والله صرتوا غرب. لا، الحمد لله. شوف، بسم الله. كالصفارة كنت في الدار، ورينا غير هذه، هذا الاخضر ما يعرف هذا السولي تاعك. Normalement, t'as la Coupe du Monde. La Coupe du Monde. Normalement. وقتها كاع. كيقول له المونديال. المونديال سيرو. المونديال تاع les arbitres. ايه، يعني تشوف لحد هذيك الحديث لا حبيت. لا سهل. دي ستيفانو. وراه دي ستيفانو. دي ستيفانو هذا. Oui, Stéphane. جيبها جيبها علي، اروح شوف هنا يوريها الاخضر، اروح شوف هذه، أروح. هذه تاع عمي بعيد مارادونا، شتها اخضر، انت الاخضر شوف. هذه. هذه ثاني دي ستيفانو ها. هذه دي ستيفانو. شد هذه زوج. دا 57 دا ال ballon d'or 57. C'est presque début. الفريدو هو. سيدو سيدو، اعطيني هذيك. هنا c'est la Coupe du Monde. اعطيني هذيك. هنا c'est la Coupe du Monde. 2010. هذاك 2010 واه. هذو. هذه هذه اللي مليت لك كاع صوالحك الشابين، انا لميتهم لك. هاي لميتهم لي على ما. هاي هاي خضر هاي. على ما. هاي. C'est monsieur Hassan Mohamed, l'ex-arbitre international. كنا risque mutuel. شكون اللي سال؟ تفضل تفضل، مرحبا بكم. Vous êtes chez vous. السلام عليكم. السلام عليكم. بلغاريا. انا ما عرفتش. هذا الرجل الذي أفنى حياته في خدمة كرة القدم والرياضة الجزائرية، أدار كأس العالم 1982 أمام أساطير كرة القدم الجزائرية، اللاعب الأسطورة دييغو أرماندو مارادونا وكذلك. يعني هو والحكم الدولي حنصال في المونديال 1990، وما ننسوش واش قدموا. سي بالعيد لاكار كذلك كان له الفخر ان ترأس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم في اصعب الظروف انذاك، ولعب دور كبير اللي ما يعرفش في انه الجزائر كان لها شرف باش تنظم كاس افريقيا 1990 انذاك مع رئيس الاتحادية الافريقية لكرة القدم عيسى حياته. وصل المهمة تاعو النبيلة في تربيه الشأن، تربيه النشء، وكذلك تكوين حكام معروفين على غرار حيمودي، بنوزه، والقائمه طويله. وكذلك كان كذلك دائما متواجد بقوة في يعني في اروقة الكاف عبر لجان التحكيم. وكذلك لما ينساش المواطن العباسي انه تولى كذلك مناصب في المجلس الشعبي الولائي لمدينة سيدي بلعباس، وكان دائما هنا قريب من المواطنين. نشكروك سي بالعيد لاكار على المسيرة اللي قدمتها للرياضة الجزائريه، ونشكروك ان بالعباس تفتخر بك. تفضل سي بلو. نسيت حاجة avant l'arbitrage، avant la fédération. لاعب قديم. Grand joueur de سيدي بلعباس. لاعب قديم. بداية الستينات، اللاعب القديم. تفضل عمي بن عيد. تستاهل كل خير. سي محمد حنصار اجتهد باش جبد الصور التذكارية هذه، مسيره هذا الرجل مع اللاعبين الكبار، مع لاعب دييغو ارماندو مارادونا، دي ستيفانو، الحكام فوترو، النهائية كاس الجمهوريه، اللاعب رونالدو، وكذلك المفخره. اللاعبين اللي يعقلوا على الخير تاع عمي بالعيد فيما يخص يعني ربيتهم، علمتهم كيف يحترموا كرة القدم ويحترموا الأخلاق. فوزي المغارية وسي بلومي فوسي يقول لك هذه. باسم اللاعبين القدماء لكرة القدم هنا في اتحاد بالعباس، ونتمنوا هذا الفريق ان شاء الله في اقرب وقت ان شاء الله يعود الى المستوى تاعو. حفاف رضوان يكرم الاب تاعو الشيخ تاعو بالعيد لاكار. صحيح، بارك الله فيك. ما تنكش نشوفوك استقبال. هذا ادنى شيء. لا تشوف، هذا اقل شيء. متواجدين اليوم في سيدي بلعباس حتى نكرم اسطورة الرياضة الجزائرية والتحكيم، ايقونة الرياضة الجزائرية وكره القدم الجزائريه، بالعيد لاكار، شخصية معروفة رياضية قدم كثير للرياضة الجزائريه. الحمد لله ادى الواجب تاعو التحكيمي والرياضي بكل نزاهة واخلاق. كان له الشرف انه دار كاس العالم سنة 1982، وادى مقابلات في القمه مع اساطير كره القدم الجزائريه، ديغو ارماندو مارادونا، وكذلك كتربطوا علاقات مع اساطير النجوم رونالدو، دي ستيفانو، والقائمه طويله. سي بالعيد لاكار كذلك عند اعتزاله التحكيم ترأس الاتحادية آنذاك، وكان له شرف وكان له كذلك العمل في الكواليس باش درنا كاس افريقيا سنة 1990، وكان حاضر فيها بقوة وساهم. هذا الرجل اللي نتمنى له ان شاء الله العودة عن قريب الى الميادين، ومازال الجزائر على مسحقيته. نشكر السلطات المحلية لسيد سي بالعباس وقدماء الرياضة الجزائرية وسي محمد حنصال الزميل تاعو اللي شاركونا في هذا الاحتراف الكبير وهذا التكريم لهذا الرجل اللي نتمنى له ان شاء الله يكون درس لجميع الرياضيين تاعنا، انه كي تنجح في المهمة تاعك وتأديها بكل نزاهة تجد غير هذا الاعتراف من طرف الدولة الجزائرية أولا اللي مثلها سيد الوالي، وكذلك ولادك الرياضيين وصديقك محمد حنصال. ربي يعاونك وربي يطول لك في عمرك، دمت دائما إن شاء الله ذلك الرجل اللي أحبناه ويبقى دائما في قلوبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا انا سعيد جدا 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 بلقائكم انتم جمعية راديوز، بالاضافة الى ما حداكم الله من قيم فنية ورياضيه رائعة بصمت بها الساحة الرياضية والفنية على المستوى الوطني لسنوات عديدة وعقود كثيره. من لا يعرف بلومي، ومن لا يعرف مغاريه، ومن لا يعرف حنصار، ما يعرف سيدي العيد لاكار، حفاف، كل هذه الوجوه الكريمه. كذلك زاد حباكم الله رب العالمين انكم. تأسستوا في جمعية تنشر في البسمة، تنشر في قيم الخير العظيمة، تجوبون الوطن شمالا وشرقا، جنوبا وشمالا. فبكل صراحة أنا جد مسرور بلقائكم معي. هذه في الأولى. ثانيا، أنا كذلك جد مسرور أن سيدي بلعيد لاكارمي مواطن هذه الولاية المضيافة الكريمة، وإن شاء الله سأكون دائما بجانبه. أتمنى له السلم وفور الصحة والدوام. وكذلك سيدي بلعيد لاكار كقيمة فنية عظيمة. سيدي بلعيد لاكار كما سبق أن أعطيت هذا الفيض الكبير من المعلومات اللي ربما تعلمتها في اليوم اللي عندكم، كنت أسمع به كثير يعني في التلفزيون، في اللقاءات، وكان كما قلت لما يكون في الملعب هو نصف الملعب، يعني بكاريزمته بهيئته وبهبته وبشبابه وحتى بجماله، يعني بكل صراحة أدام الله صحتك وعافيتك. إذا مبروك عليك في هذا المقام، وأشكر جمعية راديوز اللي قد ما نهضر على بلعيد لاكار وقليل. بلعيد لاكار ماشي زميلي، خويا. عرفته من كان لاعب وعرفته من جينا تمحنا كثير في التحكيم. بلعيد لاكار كان تابع الاتحاد الدولي لكرة القدم في التحكيم، كان في الاتحاد الافريقي، وكان كرئيس الاتحاد كرة القدم الجزائرية، وخرج شباب في التحكيم. بلعيد لاكار ما يتنساش لازم نهضروا عليه كل مرة. حنا نتمنوا ان شاء الله اللي داو التجربة والخبرة تاع سي بلعيد لاكار لازم يتبعوا هذيك المسيرة باش يشرفوا التحكيم ان شاء الله في المستقبل ان شاء الله. احنا بارك الله استقبال حار تاع السيد الولي وخاصة عائلة سيد لاكار في البيت تاعو. يعني هذا جينا نشوفوا هذا ماشي اخ ولا اب، هذا تاريخ الجزائر، لاكار، سي محمد حنصال et cetera. خلوا كي يقول لك البسمة تاعهم في كرة القدم، راك تشوف joueur، président، حاكم، الاعلام وين ما نروح الاعلام لا واقف. donc هذا exemple تاع الرسالة للشباب تاعنا، يعطوا بني البلاد هو قبل كل شيء. انسان مثقفين مربين، التربية كي نخلوا الوالدين في البيت ونروحوا للسطاد نلقوا والدين واحد اخرين. هذا هو. راكم كاع اللي كاين قلتوه، وانتم اللي بقى لي ما نقول لكم نشكركم على هذه المبادرة اللي قمتم بها، ونشكر السيد الوالي على الترحيب تاعه لنا في المكتب تاعه هنا في مقر الولاية، ونتمنى له كل نجاح. والله يعاونه، مهمة ماهيش سهلة، ونتمنى له ان شاء الله التوفيق في مهامه. وانتم نعاود نقول ربي يخلصكم وبارك الله فيكم. لا والله انا راني فرحان parce que بلعيد لاكار عندي شحال ما تلاقيت به. انا كي قلت لي la radieuse عيطوا لي قالوا لي باش نروحوا عند بلعيد، فرحت، قلعت على 6 تاع الصباح وجيت، وراني فرحان اللي مع بلعيد لاكار، مع سي محمد حنصال، هذو كما يقول لك تربينا معاهم، كنا كي ندخلوا ال terrain نرتاحوا، respect total، تربيه، اخلاق، كيف يهضر مع اللاعبين، كيف ياخذ معاهم، الحمد لله. هذا وعرفان من طرف الوجوه الرياضية المعروفة دوليا لهذه الشخصية الرياضية التي أفنت يعني حياتها في خدمة الرياضة والتحكيم. ماذا عسى أقول؟ يعني شكرا سيدي الوالي على الاستقبال، وشكرا على الراديوز على الالتفاتة، ونتمنى للسيد لاكار والسيد محمد كذلك الذي كان عندها مسيرة تاريخية، ربي يطول في عمرك.